بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إذا نواصل مع التمرين الرابع مع السؤال الثالث اللي هو المطلوب منا إطابلير ليكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون. طبعا قبل ما نخرجوا ليكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون كنا حسبنا الانرجي سينيتيك، حسبنا الانرجي بوتونسيال، والآن يخصونا أمور باش نكملوا باش نقدروا نحسبوها. لماذا؟ لأنه الفورماليز دو لاغرانج قلنا باللي دي سور دي تي لا ديريفي دو لينيرجي سينيتيك بارابور ا تيتا بوان زائد لا ديريفي دو لينيرجي بوتونسيال بارابور ا تيتا زائد لا ديريفي de l'énergie de dissipation par rapport à θ point تساوي la dérivée de travail des forces extérieures par rapport à θ. طبعا إخواني هذه حسبناها، دونك نقدر نقول حسبنا هذه على أجل هذه في النهاية هي M0 θ دو بوان. هذه M0 حسبناها من الانرجي سينيتيك مباشرة. الفورماليزم اللي علمتكم عليه أنه ما كلاه تخدم لا ديريفي، تحب تخدم لا ديريفي هكذا خدمها، هذا لو ترم في النهاية تقدر تجيبه منها مباشرة هكذا. ام زيرو تقدر تجيبها منين؟ من السينيتيك لما تخرج ان دومي اون فاكتور وتخرج لا فيتاس او كاري اون فاكتور. ممكن نذكركم في الانرجي سينيتيك، مانيش عارف اسكو سمحوا لي برك. هنا الانرجي بوتونسيال، دونك ممكن نعاود نرجع للور. حاب نرجع ل هاي الانرجي سينيتيك. دونك هذه ام زيرو، هذه راهي دو لا فورم ان دومي ام زيرو تيتا بوان كاري. دونك ام زيرو نقدروا نجيبوها مباشرة. إذا نعاود نرجع، نعاود نذكركم أيضا بالكا زيرو باش ما تنساوهاش. أيضا الكا زيرو جبناها، دوك نشوفوها شكون هي. هنا هذه زائد هذه، تحب تروح ديريفي على روحك، تحب تقدر تكتبها بلي هي كا زيرو تيتا. شكون هي الكا زيرو؟ تقدر تجيبها من ان دومي، تقدر تجيبها من انرجي بوتونسيال. دونك في الانرجي بوتونسيال تخرج ان دومي اون فاكتور، تخرج تيتا هذيك او كاري اون فاكتور، اللي يبقى لداخل تسميه كا زيرو. باش نقدروا نكملوا نخرجوا ليكواسيون ديفيرونسيال لازم لي سي زيرو تيتا بوان يساوي اف زيرو، اللي هما يجونا من هذا. صح، انا على بالي بلي ما عنديش اون فورس. كان تعاودوا تشوفوا السيستم، نرجع للسيستم تاعنا. عندي اوكين فورس ابليكي هنايا مثلا اف ولا ما عنديش، دونك لو طرافاي يساوي الصفر. دونك لو طرافاي يساوي الصفر، دونك هذا كامل يروح الصفر. دونك هنا تولي تساوي الصفر. اللي يبقى هو نحسبو سي زيرو اللي هو جاي من لا فونكسيون دو ديسيباسيون. سي زيرو هذا كي ايضا نقدروا نجيبوه منين؟ من ان دومي سي زيرو تيتا بوان كار. دونك لو كان نحسب لا فونكسيون دو ديسيباسيون دي، هذه هي دي كيما هذه او كيما هذه تي. دونك من الانرجي سينيتيك نجيب ام زيرو، من الانرجي بوتونسيال نجيب كا زيرو، من لا فونكسيون دو ديسيباسيون نجيب سي زيرو. هذا هو اسهل فورماليزم ننصحكم تخدموا به باش تخرجوا ليكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون. افضل من تروح لا ديريفي وتتلف لك. عجل كثير من الناس تلف لهم وقت يديريفي بارابور او طون، وتلف له وقت يديريفي بارابور ا تيتا بوان، ولا يديريفي بارابور ا تيتا. باش تيفيتي مشكل لا ديريفي هذه،
أروح خدم بهذه الطريقة اللي قلت لكم عليها. الآن إذا لازم نحسبوا لا فونكسيون دو ديسيباسيون، نحسبوها من لامورتيسور. إذا إخواني الكرام لامورتيسور كان هنا ثم استطال ولا هنا، إذا ننتقل بإكس أ، انتقاله الاستطالة نتاعو هي انتقال لو بوان أ، صح. l'énergie de dissipation ولا la fonction de dissipation D تساوي 1/2 le coefficient d'amortissement C x a point. بزاف ناس تلف لهم في الامورتيسور وهو السهل في الحقيقة. الامورتيسور تدي لا فيتاس دو بوين دابليكاسيون، هذا ما كان وين راهو مربوط الامورتيسور تدي لا فيتاس دو ديبلاسمون تاعو. اذا الامورتيسور مربوط في البوان ا راه يديبلاسي اكس ا، ندو لا فيتاس تاع اكس ا، صح. اكس ا بيان سور اخواني كنا حسبناها، اكس ا كنا حسبناها باللي اكس ا قلنا هذا المثلث، دونك سي ال، هذيك ال سور دو، هذه ال سور دو، دونك هذه ال، دونك ال سينوس تيتا، دونك هي سي ال سينوس تيتا وهي ال تيتا. دونك دي تقدر تكتبها هي 1/2 سي، هذا او كاري تولي ال او كاري تيتا بوان او كاري، ال او كاري تيتا بوان او كاري. دونك لو كان نحبو نكتبو دي نتاعنا هنايا، دي نتاعنا هي 1/2 سي ال او كاري تيتا بوان او كاري، وهذا اللي راهو على الداخل هو اللي نسموه سي زيرو. إذا دوكا نقدر فاسيلمون نكتب ليكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون. إذا ليكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون هي سي ام زيرو تيتا دو بوان plus K0 θ plus C0 θ point تساوي صفر. M0 شكون هي؟ كان M ألو كاري plus K0 شكون؟ كانت K ألو كاري sur 4 moins MG L تيتا زائد سي ال كاري تيتا بوان تساوي صفر. هذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون. بقات لنا لا ناتور دو موفمون، حنا رانا نشوفو باللي دي لا تساوي صفر، اللي في الحقيقة لا فارياسيون دو دي par rapport à θ point لا يساوي صفر. دونك عندنا ان موفمون امورتي، دونك عندنا ان موفمون امورتي. عندنا لا ديريفي دو ترافاي par rapport à θ تساوي صفر، دونك سي ان موفمون libre. دونك عندي ان سيستم ان موفمون libre amorti. إذا هنا وصلنا إلى نهاية هذا التمرين، نتمنى إن شاء الله تكونوا استفدتوا. إلى فيديو آخر إن شاء الله وتمرين آخر، أستودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.